السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى ايضا اموركم تكون كامله مزيانه. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه جديده كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وكيف كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم لي زونشوا اولا الشطون مخلين، فخليكم معايا تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. لهاد الوصفه غادي نحتاجوا تقريبا نص كيلو ديال لي زونشوا، اولا على حسب الكميه اللي بغيتو نتوما تستخدموا تقدروا تستخدموا حتى اكثر. واحد المجموعه ديال الخضر باش غادي نخللها مع لي زونشوا. انا استعملت خيزو، فلفله خضراء، وهاد الفلفله حمراء هذه حاره فانا ما درتش منها بزاف، درت منها غير شويه. كنت خديتها اخر مره ولكن صدقات حاره. الثومه، زيت البلديه، الملحه والخل. الخل من الاحسن يكون عندكم الخل الابيض، انا متوفر عندي هذا بالنكهه ديال الحامض فانا غادي نستخدمه. خليكم معايا ندوزو للطريقه ديال التحضير. ودابا غادي تاخذوا واحد اللاطا ولا شي بحال هكا بلاطو، غتوضعوا فوق منه البابي. فانا غادي نوضع البابي، انا غنقول لكم علاش. غادي نوضعوا البابي وغنديروا فوق منه الملحه. غادي ندير الملحه كيف كتشوفوا معايا، درت واحد الكميه ديال الملحه. ومن بعد غادي نستف لي زونشوا ديالي بحال هكا. كيف كتشوفوا معايا فانا غادي نكمل لي زونشوا ديالي، غادي نحطهم فوق هذا البابي. فهما كيجيو محمضين وكيجيو مالحين، ما تكثروش الملحه بزاف. صراحه انا ما درتش بزاف، درت كميه قليله، ما بغيتوش يجيني مالح بزاف. ودابا غادي نكمل هاد لابارتي اللي باقا لي هنايا وغادي نغطيها ونعاود نزيد البابي وندير فوق منه الملحه وعاد نضيف الكميه اللي غادي تبقى لي اللي باقا ليا ديال لي زونشوا. ودابا من بعد ما كملت سرحت لي زونشوا ديالي كاملين، غادي نوضع فوق منهم البابي وغادي نخليهم واحد ساعه ونص حتى يتشربوا هذيك الملحه كامله، والبابي يشرب الماء اللي غادي يطلق ليا لي زونشوا مع الملحه. ومن بعد ما وضعنا الخضيره ديالنا غادي نضيفوا عليها الخل. غنوضع واحد الكميه كثيره وغادي نرقد هاد الخضيره في الخل ونعاود نرجع لكم من بعد ما تدوز ساعه اولا ساعه ونص، من بعد ما ينشفوا ليا لي زونشوا ديالي ونرجع لكم. ودابا انا رجعت لكم بعد ما دازت ساعه ونص. غادي نحيد هاد الخضيره، نحيدها من الخل، غنوضعها في زلافه. شفتوا معايا. وغادي ناخذ السمك ديالي. السمك ها هو، شفتوا هذا الورق، هذا الورق اللي درت، فهو كيشرب هذاك الماء اللي كيكون في لي زونشوا، وفي نفس الوقت حتى داك الماء اللي كتطلقوا الملحه حتى هو كيحيدو. ودابا غادي نبدا نستف لي زونشوا ديالي هنايا في وسط الخل. ودابا انا من بعد ما وضعت كاع لي زونشوا ديالي هنايا لتحت، درت فوق منها هاد الخضيره اللي غادي نخللها حتى هي، وغادي نزيد شويه ديال الخل حتى نغطي كاع الخضيره ديالي كلها يكون قايسها الخل. ومن بعد غادي نغطي هاد البواطه ديالي بسلوفان وغادي نخليها 5 ديال السوايع مينيموم.
سينا الا كان عندكم الوقت ودرتوها بالليل فانتم تخليوها المده ديال ليله كامله، وعاد تحيدوا لي زونشوا ديالكم من الخل وتضيفوا ليهم الثومه والزيت البلديه. فانا غادي نخليها حيت مصايباها بنهار موجداها للفطور، غادي نخليها 5 ديال السوايع، ومن بعد عاد غادي نجبد لي زونشوا ديالي من هاد البواطه ونوجدهم باش نقدمهم للفطور. ودابا من بعد ما لي زونشوا ديالنا بقاو مرقدين في هذا الخل لمده ديال اكثر من 5 ديال السوايع، غادي ندوزو دابا غادي نحيدو هاد الخضيره. غنجيب شي معلقه باش نحيدها. ودابا من بعد ما حيدت الخضيره غادي ناخذ شي بواطه اللي غادي نخلي فيها لي زونشوا ديالي، وغادي نبدا نحيدهم من الماء. الا بغيتو تخليوهم على هذا الشكل هذا خليوهم، بغيتو تحلوهم على جوج فانتوما تقدروا تحلوهم بهذا الشكل هذا وتسرحوهم بهذا الشكل هذا. انا كنحيد حتى ديك الشويكه الصغيره اللي كتكون هنا الوسط كنحيدها. كيف كتشوفوا معايا، وكنبقى نسرحهم في هاد البواطه. يمكن لكم تحتفظوا بها في هاد البواطه هذه المده في الثلاجه المده ديال اسبوع. الا بغيتوا تبقى لكم مده اطول فانتم غادي تاخذوا قريعات ديال التزاج وغادي ديروا فيهم الكميه اللي غادي تحتاجوها وغتسدوا عليهم. يعني الوقيته اللي غادي تبغيو تحلوا اون فوا غتحلوا ديك القرعه فهي عندها المده ديال الصلاحيه ديالها فهي اسبوع. الا بقات اكثر من اسبوع فهي غادي تضيع لكم، غادي يخسروا لكم لي زونشوا ديالكم. داكشي علاش غديروا القياس اللي غادي تبغيوه نتوما في اسبوع غادي ديروا في القريعات ديال الزاج. والقريعات ديال الزاج غادي تكونوا معقمينهم من قبل. الطريقه ديال التعقيم كديروهم يغلاو في الماء في واحد الطنجره لمده ديال 45 دقيقه. من بعد ما كيغلاو هذوك القريعات ديال الزاج هاد المده ديال 45 دقيقه كتخرجوهم، ما كتمسحوهم ما حتى شي حاجه. كديروا واحد ورق الطبخ اولا كديروا شي زويف يكون نقي وكتكفيوهم على فمهم وكتخليوهم كيتقطروا. ومن بعد كديروا فيهم لي زونشوا ديالكم وكيبقاو لكم مده طويله، ولكن غير كيدخلها نفس هذيك القرعه كتولي صالحه غير مده ديال اسبوع. فانا غادي نكمل لي زونشوا ديالي غنحطهم في هذه البواطه هذه وغادي نضيف عليهم الثومه والزيت البلديه وغادي نسد عليهم ونخليهم يشربوا هذيك الثومه مع الزويته، وديك الساعه راه غيكونوا واجدين للتقديم. ودابا كيف كتشوفوا معايا لي زونشوا ديالنا من بعد ما وجدوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو لذاذ. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ايضا انكم تجربوها في البيوت ديالكم. وما تنساوش كيف كنقول لكم ديما ديروا جيم، تابوناو في لاشين وتضغطوا على زر الجرس باش ديما يبقى يوصلكم الجديد. وايضا ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم وكاع الناس اللي كتعرفوهم. كنشكركم على المتابعه وكنضرب لكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله في القريب. شكرا والى اللقاء.